ومستر بيست اقترح عليه باش يشارك في وحده من اكبر الفيديوهات ديالو اللي كان غيخرج في هذيك الوقيته، وكان اقترح عليه باش يرجع البطل ديال هاد الفيديوهات. هذا كان داير بزاف ديال les challenges متابعين، كدوز فيهم واحد مور واحد، الا خسرتي كتخسر كلشي. كل challenge كتربح عليه 100,000 دولار، وانت غادي وانت كتزيد حتى كتوصل في اخر challenge المليون دولار. اخر لعبه كانت في هاد ال challenge هو انه خاصو يدير هذيك اللعبة ديال البسكوي اللي كاين في Squid Games. دارهم كاملين، وصل حتى لل parapluie وتما تهرس ليه ال parapluie وجاك خسر كلشي. شهرين من موراها، فاش كلشي في les commentaires كيسول في جاك، كلشي باغي جاك يشارك في شي compétition وحده اخرى، كلشي باغي يعطيه une autre chance باش يلعب شي challenge واحد اخر ديال مستر بيست، مستر بيست اقترح عليه باش يشارك في واحد الفيديو باش يواجه اكبر حوايج كيخلعوه. مور ما لاح عليه الحشرات فوق منه، خشاه في وسط واحد طوموبيل عامرة بالماء، اولا دفنو حي في وسط من واحد الدجاجه. في الاخر وصل لنفس ال challenge اللي كان خسر فيه المرة اللي فات ديال البسكوي ديال Squid Game، وعاوتاني جاك خسر في نفس البلاصه. خاصك تفرج في الفيديو ديال مستر بيست كاملة باش تحس بهذيك l'émotion اللي كيحس بها جاك في هذيك اللقطه، حيت كيتقاتل في الفيديو لمدة ديال ساعات باش في الاخر كيخسر كلشي في هذيك اللقطه. même جيمي و l'équipe ديالو ما كرهوش انه يربح.